السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جمال درويش عربي من مدينة عين مليلة، وبالضبط من أمام مسجد عتيق تاع عين مليلة. وحنا نشوفوا لهنا المشروع هذا اللي انطلق تاع الطريق 6 شهور ومازال ما خلصش. الدنيا راهي مغلقة، جاي شتا جاي كذا، ديروا حسابكم يا les Algériens. السلام عليكم.